عليكم شباب. ما شاء الله، مو طيره، بلبل من الحمام القليل. هاي الطبقات اللي طبت للعراق، والله يمكن وحاد طبقات هاي ترى طبت للعراق. باتريك بوكس ما شاء الله، بنت السترايك. هسه نشرح لكم عن الطيرة شنو شهادتها وضختمه. ما شاء الله طيره يعني للأمانة تتبزر، والله العظيم تتبزر واحد على واحد. طيرة وسطانية تملي الإيد، تخبل ما شاء الله. 2019. طبعا اخوان السترايك خلينا نقول من الحمام اللي المشاهير على مستوى العالم، وبدت بناته تشح ماكو، وبالذات هاي الطبقات. السترايك على 116 على رهامه. طبعا هاي الطبقة اللي طلعت ل 414 ل 2017 اللي سجل اول ثلاث مرات ثاني عند الباتريك بوكس. من الطبقات المميزة هاي الطيرة، ان شاء الله تخبل الطيرة. اخوان هاي الطبقة بعد ما يجي من عندها، لان المعلومات اللي عندي ال 116 انباعت، بس السترايك موجود. هاي المعلومات اللي عندي الجديدة، يعني ان هاي الطبقة ما تجي منها بعد، هيك طبقه سترايك على 116 على رهام. اكثر ولدنا يعرفون رهام السترايك ال 116، ولو هو سترايك كل بناته ابطال وسجلت كلها، ماكو واحد امتلك من السترايك اذا مو بناته طلعنا ابطال. طبعا وبالمناسبة السترايك ال 299 ابن 92 على 40,000، اخو ال 300 اللي هي ام الالمب كروسيتا، اخوها ابن العش مالته حمام الدرك فاندي بولك.